Bienvenue à tout le monde في لاشين ديالي في يوتيوب قناة عزيز. مرحبا بكم واهلا وسهلا بكم. بالنسبة للطلبة ديال اس ام بي 2 و اس ام سي حتى هما وحتى اس ام ا، يعني واش مجموع هنايا كما كتشوفوا معايا اس ام بي مع اس ام ا مع اس ام سي. من السيمستر جوج طبعا. اذا عندنا هنا واحد كونترول ديال الكتريسيتي واحد 2004 2005. اش من يعني دياش من مدرسة ديال كما كتشوفي معايا هنايا ديال فاكولتي دي سيونس الملالية مراكش. اذا هذا الشيء ديال الناس ديال مراكش. هو ماشي على الناس ديال مراكش، راه كلشي راه كنقراو نفس الشيء بحال مراكش بحال العيون بحال. اوكي اذا هذا هو واحد الكونترول qui contient deux exercices non, contient deux exercices. Deux exercices. Pour le premier exercice, فيه هادشي ديال يعني سي ميم كوندكتور، شي حاجة كوندكتور بلا. وبالنسبة للإكزرسيس جوج فيه هادشي ديال لي سيركوي و هادشي ديال السيركوي. إذا الأول هو عبارة عن إلكترو ستاتيك والثاني هو عبارة عن إلكترو سينيتيك. يعني هذيك هي البارتي الثانية في الكور وهذا البارتي الأولى في الكور. طبعا يجب التركيز على يعني ديروا الاهتمام ديالكم في كاع لي بارتي، حيت واخا زعما تحيد لكم هاد البارتي ديال الالكترو سينيتيك مثلا في هاد اس 2 ممكن، حيت هي البارتي الاخرى مي عاوتاني غتلقاوها في اس 3 و اس 4. المهم تابعكم اوكي اذا اكزرسيس واحد. سوا ان كوندكتور بلان، دا عندنا واحد الموصل اللي هو عامر من الداخل سي كي على فورم دان إليبز. كما تعرفوا راه هو بحال شي بيضة فورم ديال إليبسويد هنا دار بحال شي بيضة فواغ فيغور واحدة. سو كوندكتور سي بورت اون شارج كي بوزيتيف. اذا هو كان الداخل ديالو واحد الشارج اللي هي بوزيتيف كنرمزو ليها بكي. هاد كي كبيرة ها هي ايزولي اي اون اكيليبر الكتروستاتيك. دابا هذا ما كندوش فيه لا طيار لا والو، هو اصلا اللي ندويو على الطيار غندويو عليه في الكتروسينيتي هنا الكتروستاتيك. المهم ما كيخضعش حتى شي قوه باش تحيد داكشي بحال الشوم بحال داكشي الاخر، هو كان في اكيليبر صافي مقاد. répondre aux questions suivantes et justifier votre réponse. قال لك جاوب على هذا الشيء مع justification. Le champ est-il nul à l'intérieur de C؟ واش لو champ واش لو شون منعدم منعدم. واش لو شون منعدم في الداخل ديال السي؟ الجواب هو نعم أم لا، و justification. دونك نكتبو على شي ورقة. بونجور من جديد. اذا السؤال الاول قال لنا واش لو شون داخل ديال هذاك كوندكتور اللي هو يعني اون اكيليبر. واش اذا عندنا كوندكتور واخا عندنا كونديكتور ياك، قال لك واش لو الشون الداخل ديالو هنا يعني الداخل اي بلاصه خديتي في الداخل واش نيل وي او نو وعلاش. اذا اول حاجه عندنا هذا اون اكيليبر، يعني عندنا كونديكتور اون اكيليبر، يعني غير الا قريتي الكور غتقول ليه بانه لو شون يعني غتجاوب بوي لو شون اي نيل. لو شون اي نيل à l'intérieur de هذاك. علاش؟ حيت هذا الاولى. المهم قلت لك زعما الا غير قريتي الكور غتلقى بلي انه لو شون اي نيل لا لو شون نقولوا لو شون اي نيل. لو شون اي نيل à l'intérieur d'un conducteur.
طبعا دان كونديكتور ايكيليبر يعني اون ايكيليبر، يعني خاصو يكون اون ايكيليبر. غنقولوا بان لو شون ايكيليبر، يعني هذا الشرط ديما متحقق وكاين في الكور. اما الا بغينا نبينو ولا شي حاجه بغات تبين داكشي، مثلا الا بغينا نبينو دابا هذا عندنا اون ايكيليبر ياك. دابا هذا اون ايكيليبر اشنو كيميز هذا الشيء اللي هو اون ايكيليبر؟ يعني كاع داكشي اللي فيه، يعني كاع لي كومبوزون اللي فيه واقفين، يعني اي موبايل واقفين. خاصهم المازوت، خاصهم الطاقه باش يتحركوا. اوكي. المهم اذا هادشي كامل وقف، بحال قلتي شي مدينه وقف فيها البشر، مبقاش حتى شي واحد كيتحرك. فهمتي بحال هكا. اذا هادشي كامل لداخل واقف، اذا هاد البشر كامل واقف في وسط شي مدينه مثلا في شي ارض، يعني لا واقف. اش خاصو شي دافع باش يتحرك، وهذا الشيء اللي كنسموه هما لي فورس الكتروموتريس. يعني هذا خاصو واحد فورس اللي غتقدر يعني تجذبو ولا المهم دفعو باش يتحرك بزز منه. خاصنا العسكر نجيبو لهم العسكر باش يتحركوا. دونك الا كان هذيك طبقه ديك فورس الكتروموتريس، دونك غتكون واحد يعني مرور ديال الكهرباء، بالتالي ما يكونش اون ايكيليبر ديك الوقت، ما يكونش اون ايكيليبر. يعني الا كان شي حاجه اون ايكيليبر، مثلا عا شي جسم اون ايكيليبر واقف فوق الارض، هادشي يعني ان بي كتساوي ار. يعني كاينه اون ايكيليبر، يعني بي كتساوي ار، يعني بي و ار وحده غاديه هكا وحده غاديه هكا ومطبقين عليه بجوج، وحتى شي وحده فيهم ما كتغلب الاخرى. نفس الطريقه يعني اف هنايا يعني مجموع دي فورس مطبقين وسط هاد كونديكتور كيساوي زيرو. اذا نقولوا بلي انه للشارج اي موبايل، يعني كتبدا ليه بالسبب. للشارج اي موبايل كنبداو ليه بالسبب. اي موبايل كتكتب بواحد ال هكا موبايل. اي موبايل à l'intérieur، يعني في الداخل à l'intérieur de conducteur du conducteur بحال هكا كونديكتور. اذا بحال قلت لي دابا السبب. عندنا واحد ظاهره، شنو هي؟ هاد الالكترونات وهاد الموليكول، المهم الالكترون بالضبط الالكترون هما اللي كيتحركوا اللي كيتدفقوا باش يعطيونا طيه. دونك هاد الالكترونات واقفين. طبعا الالكترونات كيدوروا حول النواه، ما نقولش لكم لا. هما ما كيخرجوش، يعني ما كيتدفقوش، فهمتوا؟ ماشي ما كيتحركوش كاع. المهم à l'intérieur du conducteur، اذا على ما يدل هذا، يدل انه، المهم نديرو هنا امبليك مثلا، امبليك لي فورس يعني ولا لا سوم دي فورس. وقيلا كان عليا ندير لا سوم دي فورس، لا سوم دي فورس اكزيرسي. وقيلا اكزيرسي كتكتب بحال هكا. زعما كنعرف نكتب بالفرنسي. المهم اكزيرسيس ولا الكتريك نول، ولا لا سوم دي فورس الكتريك. المهم دي فورس اكزيرسي نول، بحال يعني مجموع ديال لي فورس مطبقين هنايا راه منعدم. دونك امبليك ان سوم دي فورس بحال هكا نقدر نشيرو ليها بواحد اف مثلا بحال هكا كتساوي زيرو. دونك فين هو هاد الشون؟ قريتو في الكور بلي ان اف كتكتب بحال هكا فورس الكتروستاتيك. فورس الكتروستاتيك هي لا شارج كي مضروبه في لو شون الكتروستاتيك.
و هادشي منعدم. ها هي هادشي منعدم ياك، دونك هاديك راه بوزيتيف ديما، دونك كتعطينا هاد النتيجة ها هي وكتساوي زيرو. إذا امبليك او كتساوي زيرو. صافي مفهوم الإخوان؟ إيوا نتمنى تكونوا فهمتو. دابا ندوزو رقم جوج، فاصل ونواصل. السلام عليكم. دابا جاوبنا على السؤال الاول، لقينا بلي ان او كتساوي زيرو. اذا اللي كنعرفو دابا ان لو شون في الانتيريور راه هو نول. اذا بالنسبه للسؤال الثاني، لو بوتونسييل est-il le même en a et en a prime؟ اذا عندنا ا و ا بريم، فين هما هاد ا و ا بريم؟ ها هي ا هنايا وها ا بريم هنايا، وخاصنا نبينو بلي انه عندهم le même potentiel. قال لك les points A et A' étant deux points de la surface du conducteur. Voir la figure A. صافي داكشي اللي كاين. اذا نمشيو نحسبوا هادشي طبعا كما حسبنا الاول. السلام عليكم. دابا وصلنا للسؤال رقم جوج. عندنا واحد جوج نقاط في لا سيرفاس، يعني هذه هي السيرفاس. دابا هذا عباره عن شكل ثلاثي الابعاد، هذا عنده سيرفاس بحال هكا، وكان عندنا واحد جوج نقاط ا و ا بريم، يعني تقدر تاخذهم كيما بغيتي هنا بحال المهم جوج نقاط كنتموا للسيرفاس. قال لك بين بلي ان في اللي كاين هنايا هي نفسها في اللي كاين هنا، نفس البوتونسيال. اذا باش نبينو قال لك زعما اول حاجه السؤال بعدا السؤال هو واش عندهم نفس البوتونسيال. اذا واش عندهم نفس البوتونسيال غنجاوبو بلي انه وي عندها نفس البوتونسيال. وي لو بوتونسيال اي لو ميم. Le potentiel est le même est le même. المهم نقولو est le même en A prime et A ولا A et A prime. كار هي علاش كار عارضة. إذا نقولو السبب هو أن قلنا أن في السؤال الأول قلنا أن أو كتساوي زيرو، يعني لو شون نول، ولكن في الداخل ما قلناش في الخارج. لو شون اي نول يعني في جميع النقاط اللي كاينين هنايا، يعني المهم عاد ننتمي لهاد الكونديكتور، فراه لو شون فيها كيكون نول. علاش؟ بسبب غياب الفورس الكتروموتريس، وبالتالي ما كاين حتى شي شون هنايا كامل، ما كاين حتى شي شون. اذا نقولوا بلي ان عاوتاني التبرير هو لو كونديكتور اي اون équilibre conducteur est en équilibre électrostatique. هكا. اذا هذا هو التبرير ديالنا، الكونديكتور اي équilibre électrostatique. هادشي كيعطينا بلي ان او كتساوي زيرو. اذا شنو علاقه هادشي بوتونسيال؟ العلاقه بينهم كاينه في الكور. قلنا العلاقه بيناتهم هي ان او كتساوي غراديون ديال في ولا موان غراديون ديال بوتونسيال. اذا او كتساوي موان غراديون ديال بوتونسيال اللي كيساويو زيرو. اذا غراديون ولا موان ولا غراديون ديال بوتونسيال كيساوي زيرو، كيكاف ان ولا امبليك ان يعني الديريفاسيون ديال هاد البوتونسيال بالنسبه لكاع لي فيكتور يعني كاع لي فاريابل اللي فيه كيساوي زيرو. وبالتالي كنستنتجو بلي ان هاد لو بوتونسيال ايكال كونستون، يعني هو كونستون، بينما لو شون نول هاد بوتونسيال اي كونستون. وبالتالي كنستنتجو ان البوتونسيال في ا كيساوي البوتونسيال في ا بريم، فيما كانوا هاد ا و ا بريم
في هاد لا سيرفاس كامله. صافي ندوز دابا السؤال رقم 3. السلام عليكم من جديد. اذا احنا دابا كنمشيو للسؤال رقم 3. اذا كيقول لك لا densité du charge volumique est-il positive négative ou bien nul. يعني واش هي بوزيتيف ولا نيجاتيف ولا نول؟ شنو هي لا densité du charge volumique اللي هي غو، كنرمزوا ليها بغو. اذا اللي عرفنا حتى دابا وهو انه لو شون نول داخل و بوتونسييل كونستانت في اي بلاصه في الداخل. طبعا ملي كندويو على الخارج يعني كندويو في برا من الخارج هو الهواء. اوكي دابا لا densité du charge volumique est-il positive négative ou bien nul. يعني هاد غو واش هي بوزيتيف او بيان نيجاتيف او بيان نيل. نجاوبو ان شاء الله. بونجور تو الموند. دابا on arrive à la question numéro 3. دابا باقي عندنا هذا نيت هاد البيضه. دابا حنا متى غنساليو من الدرس ديال هاد البيضه يعني واخا الله سير. دابا قال لك قلنا لو شون نول بوتونسييل كونستون. دابا وصلنا لغو يعني densité de charge densité de charge volumique ياك densité de charge volumique غو كنرمزو ليها بغو. اذا قال لك هادي واش بوزيتيف او نيجاتيف او نول. صافي كانت هاد الحالات اللي كاينين ما عطاو ما عطيك كاع الحالات ما عدا انها غير موجوده. واخا الله سير. اذا اش غنقولوا حنايا؟ واش غنقولوا انها بوزيتيف ولا نيجاتيف ولا نيل؟ بالنسبه لي انا غنختار نيل طبعا حيت انا اللي كنجاوب نيل ياك. دابا انا نختار نيل. ها هي. اذا غنقول لا densité دي charge volumique la densité volumique de charge de la décharge est nul. وطبعا ديما قال لك على كار علاش هي نيل حيت عندنا واحد لا لوا عاوتاني ولا واحد غولاسيون في ديك الفيزيك عاوتاني لان كنقول فيها ان ديفيرجونس ديال لو شون او كيساوي غو سور ابسيلون زيرو، وهو يعني موجود تماك موجود في الاول ديال الكور. غير توصل لهاد الشيء ديال لو شون غتلقاه مباشره نقلبوا عليه. ديفيرجونس ديال او كتساوي غو سور ابسيلون زيرو. و اش كنعرفوا ان لو شون نول. الديفيرجونس ديال زيرو شحال؟ زيرو. وبالتالي امبليك ان غو سور ابسيلون زيرو كتساوي زيرو. امبليك ان غو تساوي زيرو. صافي هادشي اللي كاين. يلا ندوزو ان شاء الله. السلام عليكم. دابا وصلنا للسؤال رقم 4 وصلنا هي 4. دابا وصلنا للسؤال رقم 4. la densité de charge est-il la même en A et en A'. إذا لقينا بلي densité de charge هي نول 3. densité de charge هي نول. المهم قالك واش هي نفسها بحال يعني عندها نفس لا غولاسيون في A و في A'. ديك غو واش عندها نفس الغولاسيون في A و في A'. نعم على الجواب ولا على الجواب. اذا نجاوبوا في شي ورقه ان شاء الله. السلام عليكم. اذا الاخوان والاخوات وصلنا السؤال رقم 4 ياكو. دابا غنقولوا واش يعني ان هنا و ابخيم هنايا ولا العكس. المهم واش غو هنايا هي نفسها غو هنايا واش عندهم نفس densité دو غو يعني واش كان نفس الحاجه تماك وتماك
او لا، يعني densité de charge فوليميك واش هي نفسها. اذا شنو كتساوي هاد densité de charge باش نعرفو؟ densité de charge فوليميك راه هي يعني دي دي اس. اصلا ما قالوش لي فوليميك، انا قلت فوليميك حيت غير مذكوره في السؤال اللي قبل. كتساوي دي كيو سيغ دي في ياك، دي كيو سيغ دي في، ماشي مرتبط بفوليم ياك. عاوتاني كاينه دونسيتي سيرفاسيك و سوبرفيسيال، يعني عندها جوج سميات، هي دي كيو سيغ دي اس. وكاينه الاخرى اللي هي لينيك، اللي هي لامدا بحال هكا، كتكتبها بشكل دي كيو سيغ دي ال. صافي كنظن على ما اظن هادشي باين. اذا باش مرتبطين هادو، مرتبطين بهاد كيو ومرتبطين بالفوليم ولا السيرفاس ولا ليني، يعني الطول ديالهم. اذا قالوا حنا دونسيتي دو شارج، اللي قال لنا دونسيتي دو شارج يعني ديريكتومون، يعني اي وحده فيهم. ولكن حنا دابا عندنا كونديكتور عامر من الداخل. اذا منذ انه عامر من الداخل، اذا غندويو على الفوليميك، يعني فوليميك. ميمكنش تدوي على لينيير هنايا، يعني فين هي لينيير، و ميمكنش تدوي حتى على السيرفاسيك. بينا ندوي على السيرفاسيك خاصو يكون يعني من الداخل ما فيه والو. دونك انا ندوي مباشره عطيك فوليوم، دونك تدوي انت على فوليوم، ما تجيش تدوي على السيرفاس، فهمتي بحال هكا. بلا ما نقول والو. واخا دونك ندويو على هادي، هو باش مرتبط هاد الشيء بالضبط، مرتبط بفوليوم. يعني باش يكون غو في ا هو نفسه في ا بريم، خاص يكون عندهم نفس الفوليوم. كما كتشوفوا معايا هنايا، الا بغينا ناخذ هذيك ديت في بحال هكا، هذه غتخد بحال هكا، ناخذها بحال هكا. بالنسبه لهنايا غتخد بحال هكا، يعني المعنى ديالها ما عندهمش نفس الدائره. يعني ناخذ الدائره هنايا، يعني دائره هنايا ماشي هي نفسها دائره هنايا، فهمتي؟ يعني ناخذ دائره بنفس الغايون، ولكن الدائره هنايا بمعنى اخر كبر من الدائره هنايا، وبالتالي غو هنايا كبر من صغيره من غو هنايا، فهمتي؟ نتمنى تفهموا هادي. المهم الشرح ديالها هو ما عندهمش، خليني اقصد غنقولوا الدونسيتي دو شارج يعني ما متساوياش، يعني مختلفه، ني با لو ميم. يعني نقولوا دونسيتي باشا، وبالنسبه للشرح غنقولوا لو غايون دو كوربير. كتعرفوا على ما اظن، الا ما كتعرفوش راه صافي. الاساتذه ديال ما طيحلو معاكم. لو غايون دو كوربير اون ا اي ا بريم ني با لا ميم. فهمتوا؟ يعني دابا هي جايه بحال هكا بحال هكا، ها هنايا ا بريم هنايا، وهكا دايره صح. المهم دايره بحال هكا، فهمتي؟ و ا بريم هنايا. دابا الا بغيت ندير ديك كوربي، ديك دائره هنايا، اش غندير؟ يعني الدائره مماسه تكون بحال هكا، الدائره مماسه هنايا تكون بحال هكا. يعني هاد الغايون هنايا والغايون هنايا، يعني غايون هنا كبر من الغايون هنا، بحال هكاك. صافي فهمتوا؟ يلا خليونا نمشيو للسؤال الاخر. صافي يلا تحركوا. بونجور تاني. اذا السؤال 5 دابا. Les modules du champ aux voisines des points A et A' sont-ils les mêmes؟ قال لك لي موديل ديال لو شون، يعني عندك الشون الكتروستاتيك، الموديل ديالو بالقرب من A et A' واش هما نفس الموديل، يعني لو شون عنده نفس الموديل في A في A'.
يهلاو التعليل. يلا دوز. السلام عليكم، معكم عزيز طبعا. شكون من غيره. المهم. اذا بالنسبه لهذا السؤال 5، يعني قالوا لك واش لو شون في هاد النقطه. صافي هو مرسوم هنا بلا ما طلع الفوق. فهاد النقطه وهاد النقطه هما لو ميم، يعني فازيناج ديال هنايا وفازيناج ديال هنايا بحال اودي. غنقول ليهم لا، علاش؟ حيت طبعا عندنا هنايا الديفيرجونس ديال او مثلا كتساوي غو سور ايبسيلون زيرو. دونك هاد او راه مرتبط مع هاد غو، يعني كيكون مرتبط معايا هنايا، وكيكون مرتبط مع حتى في التيرم دو غوس داكشي ديال الفلو، يعني مجموع ديال الانتيغرال ديال او سكالار دي اس كيساوي ديك ايبسيلون زيرو مجموع ديال لي كيو، يعني مجموع ديال الشارج سور المهم كيو جلوبال سور سميتو ايبسيلون زيرو. وطبعا كيو مرتبط عاوتاني بغو. المهم هذا مرتبط مع هذا. لقينا في السؤال رقم 4 ان هذا هنايا وهنايا ماشي لميم، يعني هاد غو، ونقدر ندير التسييم. المهم هاد الدونسيتي هنايا وهنايا مختلفه، دونك من الواجب ان او يكون حتى هو مختلف، يعني هذا مختلف وهادو هما بحال ما يمكنش. فهمتي؟ المهم فهمتوا على ما اظن. دونك غنقول ليه دابخي كيستيون 4، دابخي لا كيستيون 4 كاش تكتب هكاك. La question 4. Rho A différent à la rho A prime implique un A, E, oxyde E, of A différent à E, A prime. هذا الشيء اللي كاين. وحنا جاوبنا. يلا ننتقلوا شي حاجة أخرى ولا فيديو آخر. وما نحبس هنايا. وطبعا كان فيديو من بعد هذا الفيديو، طبعا راه بلاي ليست. اذا كنتو زوار جدد فتفضلوا الى القناه، كاينه بلاي ليست تماك ودخل ليها وشوف هذا الشيء كامل ومرحبا بكم. وطبعا كما قلت من قبل كان شي ايرور لي كومونتير، وشكرا جزيلا حتى اللي كيتفرج لي كومونتير. يعني تفرج حتى في لي كومونتير. هذا صايب، يعني اي حاجه تلقاها في لي كومونتير نجاوب عليها. الا كان داكشي بصح يعني كان شي ايرور ما نقولش ليه لا، يعني نقول ليه بيه مرحبا صافي كاين ايرور شكرا بزاف وباقي تستافد. هذا الشيء كاين. وشكرا على المشاهده، وما تنساش دير اشتراك وسبسكرايب اقصد. هما نفس الشيء. وما تنساش دير سبسكرايب للقناه الى عجبك الفيديو، واعجاب الى عجبك الفيديو. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.